العذر السموح، والله اسف. ادري اني مقصر معكم في السناب، لكن اعذروني لان اليوم الصباح كله كنت اضبط المقطع لكم وحطيتها في اليوتيوب وزي كذا، يعني عرفتوا، فاعذروني. هذا اول حاجه. ثاني حاجه يا جماعه الخير، انا من الناس اذا جيت اركز في يعني قاعد اتابع افلام او قاعد اني العب ببجي او اي حاجه، يعني مركز كذا عيوني تحمل، فابغى دواء. نزلت لكم مقطع في اليوتيوب، لكن والله انكم انتم قاعدين تحرجوني. يعني في ساعة 20,000 شيخ في السنابة هذه، اوكي؟ او بعد السنابة هذه اكتب لي في الخاص افكار وتحديات اسويها في اليوتيوب. اهداء، انا اطقطق على نفسي، انت لا، اوكي؟ بوري اقول بوري على كيفي، بس انت لا تطقطق. اهداء، انا اطقطق على نفسي، انت لا، اوكي؟ بوري اقول بوري على كيفي. بالله اني عارف الخاص الحين كله بوري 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 بوري. روحوا الرواق قولوا بوري، انا لا. بالله اني عارف الخاص الحين كله بوري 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 بوري. روحوا الرواق قولوا بوري، انا لا. بالله اني عارف الخاص الحين كله بوري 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 بوري. روحوا الرواق قولوا بوري، انا لا. بالله اني عارف الخاص الحين كله بوري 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 بوري. روحوا الرواق قولوا بوري، انا لا. بالله اني عارف الخاص الحين كله بوري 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 بوري. روحوا الرواق قولوا بوري، انا لا. بالله اني عارف الخاص الحين كله بوري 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 بوري. روحوا الرواق قولوا بوري، انا لا. بالله اني عارف الخاص الحين كله بوري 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 بوري. روحوا الرواق قولوا بوري، انا لا. بالله اني عارف الخاص الحين كله بوري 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 بوري. روحوا الرواق قولوا بوري، انا لا. بالله اني عارف الخاص الحين كله بوري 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 بوري. روحوا الرواق قولوا بوري. يا جماعة الخير، حدري اني مدة يعني ما سويت بث في الانستغرام، فقررت ان اليوم ما اسوي بث. لا والله مزح، والله الحين اسوي بث. تعالوا بحط حسابي هنا، تعالوا بسوي بث حق نص ساعة كذا بعدين نقفل. يلا ليتس جو. ولد تبعيني، وش جايبكم فوق؟ انزلوا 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 انزلوا، الله يهديكم صدق. ايش فيه؟ انزل. مساكم الله بالخير، على بالكم سحبت؟ لا ابشركم باقي اتمرن لين يروح الكرساء باذن الله. يلا يا ابو عزه يلا. مساكم الله بالخير. قال عشق مالي بالله كشخه. ان شاء الله الحين بصور لكم مقطع حزين وبنفس الوقت في قصه حب. الله معليش، الحساب اللي حطيته لكم غلط، هذا الحساب الصح، حسابي في التيك توك. ان شاء الله بعد 10 دقائق كذا وينزل مقطع في الحساب. اعطوني رايك، ما اهم شيء. معليش، الحساب اللي حطيته لكم. يا جماعه الخير، في اغنيه ببالي فبغنيها بس ما ادري هي صح ولا لا، اوكي؟ يلا خلكم معي. ما هو جديد ومن زمان حنا معك يا رمضان. فين عذر السموح، والله ما عليك من المقطع اللي راح، كل شيء فيه قبيح، لا صوت حلو ولا وجه حلو، لا وبعد مصور بدون فلتر. اوه سكيب. يا جماعة الخير ركزوا معي زين، اوكي؟ بعد السنابة هذه جايب لكم حساب جلوريا، حسابها مرة بسيط وعفوي، فوق كذا تعطيكم دروس للتصوير مجانا. روحوا لها قولوا لهم من طرف جمعان وزعجوها في الخاص. الناس تطقطق اصبروا يجيكم يوم اخليكم تبكون في الخاص عشان اغني لكم. الحين انا لي ساعة قاعد اصحي في عزوز عشان يصورني صورة، تمام؟ ومو راضي انه يقوم يصورني، ففي طريقة خلاص اصبر اهدى عشان تعرف تسولف. ففي طريقة تقدر تصور نفسك بدون مساعدة احد. شوفوا. يا سمرة يا سمرة ما جالس اتخيل اني كاشخ راح اتمشى
جالس اتخيل اني كاشح وراح اتمشى. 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 يا مساء الخير، يا مساء الوجيه الحلوة، انتم مو انا، انتم حبيت امسي عليكم. يا مساء الخير، يا مساء الوجيه الحلوة، انتم مو انا، انتم حبيت امسي عليكم. يا مساء الخير، يا مساء الوجيه الحلوة، انتم مو انا، انتم حبيت امسي عليكم. يا مساء الخير، يا انتم اللي شفتوني هنا عرفوا اني رايح اشغل ديم. باب الشارع حتى ما اقدر افتح مرة. انتم اللي شفتوني هنا عرفوا اني رايح اشغل ديم. باب الشارع حتى ما اقدر افتح مرة. انتم اللي شفتوني هنا عرفوا اني رايح اشغل ديم. باب الشارع حتى ما اقدر افتح مرة. استغرب من الناس جد والله، يقولون ما يعرفون المشي ولا يعرفون الرياضة، يوم انحجروا يدورون الرياضة ويدورون المشي. طيب اسمعني، أنا أختصر لك، أنا من النوع يعني أتكلم أنا والعيال لا طلعنا برا، ترى نمشي برجلين، يعني نوقف سيارة يعني في مول ولا رايحين مطعم، يعني متعودين على المشي. الحين لا، محجور وسط البيت، يعني لا مشي لا شيء، عشان كذا أمشي في البيت، ما في إلا كذا. ما في أحد حارشة، كلهم راقدين، ما في إلا أبوي. إن رحت له والله لا يبطني مرة، ما في مزح، أبوك ما في مزح. ما في أحد حارشة، كلهم راقدين، ما في إلا أبوي. إن رحت له والله لا يبطني مرة، ما في مزح، أبوك ما في مزح. ما في أحد حارشة، كلهم راقدين، ما في إلا أبوي. إن رحت له والله لا يبطني مرة، ما في مزح، أبوك ما في مزح. ما في أحد حارشة، كلهم راقدين، ما في إلا أبوي. إن رحت له والله لا يبطني مرة، ما في مزح، أبوك ما في مزح. ما في أحد حارشة، كلهم راقدين، ما في إلا أبوي. إن رحت له والله لا يبطني مرة، ما في مزح، أبوك ما في مزح. ما في أحد حارشة، كلهم راقدين، ما في إلا أبوي. إن رحت له والله لا يبطني مرة، ما في مزح، أبوك ما في مزح. ما في أحد حارشة، كلهم راقدين، ما في إلا أبوي. إن رحت له والله لا يبطني مرة، ما في مزح، أبوك ما في مزح. ما في أحد حارشة، كلهم راقدين، ما في إلا أبوي. إن رحت له والله لا يبطني مرة، ما في مزح، أبوك ما في مزح. ما في أحد حارشة، كلهم راقدين، ما في إلا أبوي. إن رحت له والله لا يبطني مرة، ما في مزح، أبوك ما في مزح. ما في أحد حارشة، كلهم راقدين، ما في إلا أبوي. إن رحت له والله لا يبطني مرة، ما في مزح، أبوك ما في مزح. ما في أحد حارشة. السؤال هذا يتكرر كثير، قسما بالله شوفني أقسم لك إني ودي أفتح بث، لكن أنا في مكان مرة ما يسمح، جد والله مرة ما يسمح إني أفتح بث. عشان رمضان قرب والعد التنازلي، كل عام وأنتم بخير ورمضان كريم، والله يتقبل صيامكم وقيامكم يا رب يا أحلى ناس. حبيبي شوف الدرج حق أمس، ترى نزلت بس كذا شغلت ديم ورجعت،
لا الحين هنا مشي غير، تقعد تدور كذا، تاخذ 10 دورات، تطلع 20 دورة خلاص توقف. فهمت؟ يا رب انك فهمت. ابو سالم ابو سالم ابو. انا ما ادري هذه مدحة ولا ذبة ولا سبة، حدد يرحم والديك. انا ما ادري هذه مدحة. بو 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 والله انه صدق المعلق يوم قال هنا سأسكت قليلا احتراما وتقديرا لهذا الجميل. اسمع، انا اللي تعبت وانا اقول لكم خلاص يرحم امكم تجاهلوا ام الزلف، لكن عدت وكررت وقلت والله ما اقربه لين يفكون الحجر، ولو ضاع ترجع زي ما كانت، وصدقوني راح تندمون على طقطقتكم في الزلف هذا. ما عليه اذكركم، ما عليه، خليه يفتح الحلاق والله لا يطلع لكم حلو. اللي ماخذ حق اخوه بالله كيف. اوريكم الطقم اللي مساء الخير يا وجه الخير، ومساء الاحساس يا كل الاحاسيس الحلوه الدم. والله يا مشيت نقول بس خلاص هد حيل، ترى مو شرط اصور وانا امشي، مو شرط، عشان مشيت خلاص. اسمع عزيزي المشاهد، الرساله هذه للناس اللي عندهم اخ او اخت يعني طول بال. الحين ملابسي كلها وين؟ في الطاير. مالي انا اخوي اللي طولي، عشان كذا اخذ منهم الملابس وتطلع حلوه. ترى حق الاخو يطلع غير، يطلع حلو، مو زي اللي تشتريه. ما شاء الله في واحد قدامي صايم، الله يتقبل ان شاء الله. الصيام عشان شنو؟ تقضي ايامك، ها؟ توك تقضيها الحين، ها؟ انا ما سالتك وش اليوم هذا اللي يعني انت مفطر يوم في رمضان؟ ها؟ في عمره، الله يتقبل ان شاء الله. طيب وين تعبان؟ الله يهديك وانا اخوك، الله يهديك. بعدين لما فك الحجر اكيد بيقومون يسالون الناس، ها ايش سويت في الحجر انت؟ ايش صار معك في الحجر؟ اللي بيقول اعرف اطبخ، واللي يقول اعرف اغسل، واللي يقول لا سويت فعاليات. لا جاء الدور عندي، تدرون ايش بقول يوه جاتني طقطقه على الزلف لين بغيت انتحر. اخر يوم لاني خلاص ما عاد بقى انزل طقطقتكم على الزلف، جد والله خلاص حاب اهدي لزلفي اغنيه، يعني ما عليك من كلامهم. اسمع يا حبيبي، اسمع دقيقه. اللي يجي ذبني الله يهديك. اليوم جانا مطر الحمد لله، شوفوا كيف الاجواء مره حلوه. نادمت عبد المجيد جيب معك فيري شوي، انت حطيت فيري هنا، الحين بيجيك زحلقان فله وناسه. متسابق نايف الدوسري، يلا يا نايف الزحلقه الفطيره وي يو يلا ابراهيم راح بعيد الله يستر الله ولا ما تسابق الدب فايز. الله طاح ولا ما طاح. السلام عليكم. ولا ما تسابق الدب فايز. الله طاح ولا ما طاح. السلام عليكم. يا ربي يا حبيبي.